ساعة مبروكة هي البداية، وبركة ومبروكة في كل حكاية. كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيبيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. والضحك حاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. الضحك في كل دقيقة. شوفوا البنات، من بعد ما بعتوا بالعلم والصدق وحتى الكسكسو، هاد المرة شوية المهمة ديالكم مختلفة. صافي، قولوا لي واش قادرين توصلوا فكرة بسيطة. كيفاش زعما؟ واش هذا تحدي جديد في فصاحة اللسان ولا كيفاش؟ غادي تمشيو عند واحد الزبون مسن في السن، سميتو السي علي. هو راجل مزيان الصراحة، غير مشكلة اللي عنده ما كيسمعش مزيان، وانتم خاصكم تبيعوا له وتقنعوه بالمنتج وتبيعوا له. صافي، وما تغوتوش عليه اكثر من القياس. صافي، الله يرضي عليكم. ناري يا المعلم عزيز، واش غادي نخدموا معاه بلغة الإشارة؟ حنا ما كنعرفوش ليها. لا لا، انا غادي نديرلو لغة الدراما، غادي نديرلو تمثيل الصامت باش يفهمني. لا لا، ما شكيناش عليك، ما ديروا له لا تمثيل لا دراما لا حتى شي حاجة. خاصكم توصلوا له غير المعلومة وبيعوا له ربعة ديال القنينات. يلا تيسروا. السلام عليكم اسيدي، حنايا جينا من شركة ساعة مبروكة. نعم، بغيتو تشربوا القهوة؟ مرحبا. لا عمي، ماشي القهوة، اجينا باش نبيعوا لك الكريم. شكون؟ عبد الكريم؟ راه كان هنا، راه عمر ليا اتاي بالنعناع ومشى. الصراحة اتاي جا زوين. لا عمي، الله يهديك، شكون هذا عبد الكريم عاود؟ راني قلت لك هذا الكريم ديال الترطيب. ما سمعتكش بنتي اسمو قلتي لي. الله يحفظك، سيري الكوزينة جيبي لي واحد الكاس ديال الماء بارد. بلاتي يا عمي، ها انت شوف، ركز معايا وحل معايا دماغك مزيان. صافي، شوف هاد الكريم هذا احنا كندهنوه على وجهنا. صافي بنتي، واش هاد الكريم هذا كيصلح للشعر؟ انا شعري كاع طاح، شحال من قنينه تنصحوني بها باش ينبت لي الشعر وما نبقاش نصلع؟ لا عمي لا، راه هاد الكريم هذا ما كيصلحش للصلع، كيصلح غير للوجه. ياك ما يصلحليش انايا، يصلح غير للوجه ديال ولدي. ايوا بشحال الثمن ديال هاد القنينه باش نشريه لولدي؟ يا ربي سيدي، كيفاش غادي نشرح له دابا؟ عمي 180 درهم كيدير، 180، 180 درهم. 180 درهم بزاف بنتي. واش ما يمكن لكمش ديروا معايا واحد التخفيض غير على قبل الشيب؟ مبروكه. صافي يا اختي، صافي، انا عييت ما بقيتش قاده. حتى انايا بحالك عييت، ولكن ما خصناش نيأسو. غادي نجرب معاه اخر محاولة. صافي، انايا غادي ندير شي حركات، غادي نشطح له ولا ندير اي حاجة باش يفهمني. صافي. ايوا قولي لي هكا، قولي لي هاد الكريم هذا كيصلح للنشاط. ايوا حتى انا بنتي هاد الايامات وليت عكزان بزاف. شوف عمي علي، راه هاد الكريم هذا كيرطب ويخفي التجاعيد. تجاعيد كيفاش؟ العيد؟ والعيد بنتي باقي بعيد. يا ربي سيدي، اش هاد النهار هذا؟ سير عزيز، سير عزيز، الله ياخذ فيك الحق. غير بالعقل عمي، غير انت، ها انت غير اسمعني بشوية. صافي، هاد الكريم هذا كيرطب ويخفي تجاعيد، تجاعيد، كيرطب ويخفي التجاعيد. كيفاش يرطب ويحيد التجاعيد؟ الله، واخيرا سمعني. اي يا عمي اي. ايه والله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك. بشحال الثمن ديالو؟ 180 درهم. صافي واخا بنتي، غادي ناخد ربعة، جوج ليا وجوج لاله حليمة. والله الا ما عندي ما يسالكم، تبارك الله عليكم، بعتوا ربعة ديال القنينات. قولي لي كيفاش درتوا لها. الله يا ربي الله، المعلم عزيز فين صيفطتينا؟ غا قولي فين صيفطتينا هاد النهار، وانا اللي خرجتها من الناس سعدي. وعرفتي والكلمة اللي قلناها له قالنا العكس. تخيل قلنا له جاي من شركة الساعة مبروكه، قال لنا واش باغيين تشربوا القهوة. عاوتاني انايا قلت له الكريم، قال لي ولدي عبد الكريم هذا اللي تاي زوين بالنعناع. ايوا كما قلنا له قال لينا العكس. ولكن واخا هكاك تعلمنا باللي المنطق البطيء، هاد الناس هادو خاصك تستعمل معاهم المنطق البطيء. ها هو ها المعلم عزيز، ما بعنا هاد ربعة ديال القنينات حتى غفل لينا سيدي ربي الذنوب. راه خاصك تقول لهم الكلمة بشوية باش عاد يقدروا يفهموها. والله هذه مشكلة. ولكن واخا هكاك نتوما ما نخافش عليكم، عندكم الجواب لكل حاجة، هكا تلقاو الحلول بسرعة. ايوا يلا المهمة ديالكم اليوم انتهت، يلا سيروا ارتاحوا شوية. مباركة كيفاش شتو ما قال لينا حتى شي حاجة، ما كيقول لينا باللي عندكم شي حاجة جديدة، وهذا النهار ما قال لينا والو. كيفاش؟ اوا داكشي اللي بان لي. اوا قيل عزيز صافي طلعنا له في الراس. ساعة مبروكة هي البداية، مباركة ومبروكة في كل حكاية، كل نهار فكرة جديدة وصداع بلا نهاية. مرة كيبيعوا ومرة كيضيعوا، ومسكين عزيز الله يكون في عونه. الضحك الحاضر والمواقف زوينة، النية طيبة ولكن العقول ساهية. في كل باب قصة، في كل زنقة رواية، ويوميات مباركة ومبروكة. ساعة مبروكة تضحك وتفوج، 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 ساعة مبروكة تضحك وتفوج.